رايح؟ رايح يم الأمان. يم الإمامين الزيارة؟ تروح وترجع بالسلامة حبيبي. يلا مع السلامة، bye bye. سلم لي على الإمامي. اي ماي اريد. اعطيني ماي، اعطيني بوسه. قل اعطيني ماي. يلا عطشان؟ تعال هاك، تعال هاك اخذه وياك حتى بالطريق. بدي اعطيك بطل تاخذه وياك. ليش؟ ليش؟ بدي افتحها يا اخي تنفتح. هاك خاف تعطش اخذه وياك بالطريق. تمام؟ بابا عليه. اعطيني بوسه. bye bye يا روحي، مع السلامة، الله وياك. انا طفيت. هسه اطفي، طفيته. يلا الله وياك يا روحي. تدعي لي مو؟ يلا. وين الكلاب؟ وين الكلاب؟ كان بيده نزلها. لا يمكن لازم بيت معاني.